السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحدثت في فيديوهات سابقة عن اعترافات آباء وعلماء الكنيسة بتحريف الكتاب المقدس، ونقلنا اعتراف يوستينوس قديس الكنيسة من القرن الثاني الميلادي، وأيضا نقلنا اعتراف أورجانوس اللي عاش في القرن الثاني والثالث. واليوم إن شاء الله ننقل اعتراف واحد من أكبر وأهم علماء المسيحية على مر التاريخ، وهو قديس الكنيسة يوحنا ذهبي الفم الذي عاش في القرن الرابع الميلادي. يوحنا ذهبي الفم هو واحد من أكبر وأهم علماء وقديسين المسيحية على مر التاريخ. عرف بذهبي الفم لفصاحته، عين بطريرك في القسطنطينية. يوحنا ذهبي الفم اعترف بتحريف الكتاب المقدس. هننقل اعترافه النهاردة وهنعلق عليه، فتابعوا الفيديو للنهاية. بداية أرحب بكل الزملاء المسيحيين اللي بيشوفوا الفيديو، وبالتأكيد أرحب بكل الإخوة المسلمين الأعزاء. ولأول مرة تتابعني اشترك الآن في القناة وانضم لأكثر من 329 ألف مشترك. ويا ريت لو عجبك الفيديو تضغط لايك عشان تساعده إنه يظهر في الاقتراحات وتفيد غيرك. ما تتفرجش وتمشي، على الأقل ادعم الدعوة بإعجاب. قديس الكنيسة يوحنا ذهبي الفم اعترف بضياع العديد من كتابات الآباء وإحراق وتمزيق وإفساد البعض الآخر. يوحنا ذهبي الفم له عظات على بعض نصوص الإنجيل، يعني بيمسك النصوص وبيعلق عليها. في العظة التاسعة على إنجيل متى، تحديدا متى 2:23، الذي يقول: لكي يتم ما قيل بالأنبياء إنه سيدعى ناصريا. أين جاء في العهد القديم أن المسيح سيدعى ناصريا؟ لا يوجد نص هكذا. كنت تحدثت من قبل عن نبوءة عمانوئيل في إشعياء 7:14، ووضحت أن هذه النبوءة ليس لها علاقة بيسوع من قريب ولا بعيد، يكفي أن نقرأ نص إشعياء لنفهم ذلك بسهولة. ووضحت كيف أن متى يتعمد أن يلفق النبوات ليسوع من أجل إقناع اليهود، يعني بيشوف أي نص وبيدعي أن هذا النص متحقق في يسوع، كان بيعمل كده دايما. المهم بالفعل يوحنا ذهبي الفم لم يجد هذا النص في كتابات الأنبياء كما يدعي متى، فلم يبحث عن فبركات أو ترقيعات كما يفعل بعض المسيحيين الآخرين، بل كان صريحا وواضحا جدا. خلونا نقرأ كلامه ونعلق عليه. يقول يوحنا ذهبي الفم في العظة التاسعة على إنجيل متى، والكلام من سلسلة كتابات نيقية وما بعدها المجلد العاشر صفحة 58. هقرأ الترجمة العربية وهعرض على الشاشة النص الإنجليزي نفسه. يقول يوحنا ذهبي الفم: نرى هنا السبب الذي جعل الملاك يأخذهم بسهولة إلى المستقبل ويعيدهم إلى موطنهم، ولم يكتف بذلك، بل أضاف نبوءة فقال: لكي يتم ما قيل بالأنبياء إنه سيدعى ناصريا. لكن من الأنبياء قال هذا؟ مين من الأنبياء قال إن المسيح سيدعى ناصريا؟ يوحنا ذهبي الفم بيطرح هذا السؤال المهم، ثم يجيب ويقول: لا تستغربوا، لأن كثيرا من كتابات الأنبياء قد فقدت، ويمكن رؤية ذلك في سفر أخبار الأيام، فبسبب إهمالهم وسقوطهم الدائم في الآثام بعضها، يعني بعض الكتب، أفسد، والبعض الآخر أحرقوه ومزقوه إربا بأنفسهم. ذكر هذه الحقيقة الأخيرة إرميا، وذكر مؤلف سفر الملوك الرابع. الملوك الرابع حسب الترجمة السبعينية، لأن المسيحيين الأوائل كانوا بيستخدموا الترجمة السبعينية، وكان تقسيم الأسفار وترتيبها مختلف عن العبري، لكن حسب النص العبري والترجمات الحالية هو الملوك الثاني. المهم بيقول: وذكر مؤلف سفر الملوك الرابع أنه بعد فترة طويلة وجدوا سفر التثنية بصعوبة، فدفن في مكان ما ثم ضاع. سفر التثنية كان مفقود لفترة طويلة، ولما وجدوه دفنوه في مكان معين ويضيعوه، والكلام في سفر الملوك الثاني صح 22. يكمل يوحنا ذهبي الفم فيقول: فإنهم حتى قد خانوا كتبهم في الوقت الذي لم يكن عندهم أي أجانب متوحشين، خانوها أكثر مما لو كانوا تحت حكم الأجانب المتوحشين. فدي شهادة من القرن الرابع الميلادي على لسان واحد من أهم قديسين الكنيسة وعلمائها، بيعترف إن اليهود لم يكونوا أمناء على الكتاب المقدس، بل خانوا الكتاب وأفسدوه كثيرا. فلو سمعت واحد مسيحي بعد كده بيقول إن اليهود كانوا أمناء على الكتاب، هزعل منه جدا.
ولو سمعت واحد مسيحي بيقول إن الكتاب وصلنا كما هو بدون تغيير هزعل منه جدا. ولو سمعت واحد مسيحي بينكر التحريف وبيدعي عصمة الكتاب هزعل منه جدا. الآباء الأوائل أنفسهم اعترفوا بتحريف الكتاب وضياع النصوص منه، واعترفوا بإفساد اليهود للأسفار المقدسة وبتحريف اليهود المتعمد للنص، كما نقلنا عن يوستينوس وأوريجانوس وعن يوحنا ذهبي الفم اليوم. هذه شهادات علماء الكنيسة وليست شهادة القرآن ولا شهادة أحمد سبيع. فإلى متى يصر بعض المسيحيين على العناد والمكابرة بعد كل هذه الأدلة والبراهين؟ انتهى الفيديو. إذا استفدت منه اضغط لايك وانشر بين المهتمين لتعم الفائدة، ولو حابب تدعمنا ممكن من خلال بيترون رابط في وصف الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.